ليه؟ انا واقف فرح بتاع الناس، انا ما اعرفش مين، بس انا بحبك. ممنوع تقف، اقف هنا يعني، انا مش هقف غير هنا. انت فاهم؟ انت مش عارف انا مين؟ انت مين؟ هندهلك اخواتي حالا. اخواتي اخواتي اعدمهم. مش معايا عرفت انا مين؟ خلاص يا باشا انا اسف، سلام عليكم. تعالى.